أهلا فيكم مرة ثانية وفيديو جديد. هذا الفيديو سيكون عن مسلسل الشتاء الأسود، مسلسل تركي جديد. مسلسل الشتاء الأسود طبعا هو من المسلسلات التركية الجديدة التي يتم الإعلان عن تفاصيلها في الفترة الحالية. مسلسل هو من كتابة ميرج ديميراي، من أبرز أعمالها مسلسل المنفى الأزرق ومسلسل رجل العصا، ويشاركه في الكتابة جينك بوتر. ومن أبرز أعماله مسلسل اسمي فرح، الصيف الأخير، وطبعا مسلسل جول بيري. المسلسل سيكون مقتبس من قصة حقيقية، وهي قصة مؤثرة للغاية، تحكي عن حياة المدعي العام اللي اسمه عزت أكشال، الذي صنع التاريخ بالقرار الحاسم الذي اتخذه خلال زلزال إرزنجان عام سنة 1939. هذا القرار طبعا كان قرار جذري وغير في الكثير من الأشياء، وأيضا أثر على حياته الشخصية أيضا. في هذا المسلسل لحد الآن يتم الإعلان عن اسمين فقط وممثلين فقط هما اللذين انضما بشكل رسمي إلى مسلسل الشتاء الأسود. الأول طبعا هو النجم مراد يلدرم، الذي طبعا سيجسد شخصية البطل اللي هو عزت أكشال. ثم لدينا الآن الانضمام الرسمي للممثلة الشابة إزجي شيلنر بشخصية محامية، وستكون طبعا محامية عزت أكشال في المسلسل. يذكر أن هذا المسلسل سيكون مسلسل إلكتروني، وبالتالي فهو مسلسل قصير، وأيضا مدة الحلقات أيضا قصير جدا. المسلسل سيعرض على منصة تابي التابعة لقناة TRT1، وعدد الحلقات كالعادة سيكون مكون من 10 حلقات فقط. ما زال في انتظار الإعلان عن باقي تفاصيل المسلسل، وخصوصا عن كاست المسلسل، ولكن لحد الآن كما قلت هذين هما الممثلين اللذين انضما رسميا إلى كاست مسلسل الشتاء الأسود. هل سيكونان البطل، هل سيكونان ثنائي في المسلسل؟ لا أعلم بالضبط، ولكن مرة أخرى في انتظار الإعلان عن باقي التفاصيل. شاركونا آراءكم بالمسلسل، بالأبطال لحد الآن، توقعاتكم لنجاحه، وكالعادة خلوا لايك للفيديو، اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل جديدنا. أشكركم على المشاهدة، وأشوفكم فيديو جديد. إلى اللقاء.